سبحان الله، تبروري. كنعاود بكم مشاهدين والان مراكش مباشرة من مدينة مراكش تبروري في هذه الاثناء بقوة كبيرة، بلغ تقريبا العلو ديالو 21 سنتيم على الارض. فينا نشاركوا معكم تشوفوا معنا هنا في الشريفيه طريق طنصلوح وطريق تحناوت. كنعاود نذكر المشاهدين صفحة ار مراكش، كنقل لكم الاجواء مباشرة من مدينة مراكش، تساقط ديال التبروري اللي خلف كثير. كتشوفوا معنا ان السيارات تحبسوا في هذه اللحظات. المرجو الحيطة والحذر كيف كنوريكم. بالك بالك بالك، اسمح لي بالك. عبد الفتاح الشريف. كنعاود لكم المشاهدين هنا بالضبط منطقة الشريفيه طريق تمصلوح كي تمشيو معنا تساقط ديال الثلوج. كيف كتشوفوا معنا مازال تساقطات ديال الثلوج في هذه اللحظات بمنطقة الشريفيه. في هذه الاثناء تم.